اليوم جبتكم معايا لواحد المحل اللي زوين بزاف واللي كنتقدم عندهم دائما les produits cosmétiques ديالي واللي جاو ليا مع البشرة ديالي. وبزاف منكم دائما كيسولوني شنو هو السر ديال النضارة واللمعه اللي عندك في البشرة ديالك. هذا هو السر البنات. المحل كاين في صحراء مول، الطابق الثالث، رقم المحل 07. عندهم ما شاء الله les produits alimentaires و les produits cosmétiques. كيتميزوا باملو kids ديال الوليدات الصغار و les cosmétiques اللي عندهم un large choix في les produits cosmétiques. عندهم شواهد ما شاء الله معترف بها، وهذا الشيء اللي تيخليني انا ن partager معكم المحل وبعينيا مغمضين. كيف ما كتشوفوا غتكونوا عارفين فين جيت عند اومات cosmétique زهره البهار. غبت عليها واحد شوية ولكن بقيت وفيه ال cosmétique. راه ما كنتش درت واحد l'écran صراحه، باش نكون معكم صريحه، درت écran اخرى وما جاتش ليا مع وجهي ورجعت خديت هذه، خديت l'écran. صراحة ما نقدرش نستغنى عليها، خصوصا هي l'écran الوحيدة اللي ما تطيحش لي حجباني. البنات، غنقولها لكم بكل صراحه، كاع les gammes، كاع les écrans اللي طاحوا لكم على البال جربتهم، كيطيحوا لي حجباني. عندي حساسية من les écrans ما عدا هاد l'écran. هادي راه بالنسبة لي انايا وحق الله العظيم، سواء اشهار او لا ماشي اشهار، بالنسبة لي انا هذه معجزه جات لي مع وجهي. كنديرها تستغني على ال fond de teint، واحد النضاره، واحد l'éclat في الوجه ديالكم عجيب صراحه. هي اللي كندير دائما، كتحميكم من الشمس en même temps كتعطيكم ترطيب وكتعطيكم واحد l'éclat. راه بزاف منكم البنات اللي كيدخلوا عندي الخاص وكيسولوني، كيقولوا لي شنو السر ديال اللمعة اللي في الوجه ديالك. هذا البنات هو السر، ما نخبي عليكم والو، هذا هو السر. ودائما تنقولها لكم، كنقول لكم راه تنغسل وجهي عادي و l'écran. ديك la période اللي ما كنتش كناخذ فيها la gamme كامله، كنت كندير غير صابونات الحجرة و l'écran. mais دابا ان شاء الله غادي ناخذ la gamme كامله، حيت فاش كتاخذوا la gamme كاملة البنات كتعطيكم واحد النتيجة زوينه. فاش كديروا le gel nettoyant، كديروا معاها la crème de jour وكديروا l'écran، وفي الليل عاوتاني كتغسلوا وجهكم وكديروا la crème de nuit وال sérum anti-rides او لا anti-cernes، كيزيد كيعطيكم واحد النضارة في البشرة ديالكم زوينة بزاف بزاف. ودابا هي معايا دعاء غادي تشرح لكم كل article في هاد la gamme هادي اللي خاصة بالوجه لاش كيليق. كاين عندنا في الاول هذا le gel nettoyant، هذا à base ديال l'acide citrique وفيه gel aloe vera، huile d'amande. بالنسبة لهذا مزيان لينا les points noirs، مزيان كي éclaircir لينا la peau، كينقي en même temps démaquillant وكيعطي واحد l'éclat زوين في الوجه. كاين عندنا la crème de jour. هاد la crème de jour هادي à base l'oxyde de zinc. بالنسبة لهادي هي كت éclaircir لينا la peau، كت hydrater ها وكتمزيانه حتى les taches، 30 في ال SPF. هذه كديروها غير بحال كحراره المطبخ، حرارة التليفون، ديال الضو، ديال ال chargeur. كانوا في الدار. هذا كيتستعمل غير في الدار. اما بالنسبة l'écran هذه راه 50 plus في ال SPF. هذه écran كتحمي لينا من الشمس، حتى هي كت éclaircir لينا la peau، à base l'oxyde de zinc و l'oxyde de titane. مزيانه الناس اللي عندهم les taches، وملي كنديروها كتعطينا واحد l'effet bonne mine، bonne mine في وجهنا وما واللي زوين فيها البنات هي انها zéro zéro parfum، zéro parabène. بالنسبة لهذه راه tout type de peau، حتى ال rosacée كتستعملها. وكاين عندنا la crème de nuit، هذه à base ديال l'hyaluronique acide، كتحفز لنا la collagène في الوجه، مزيان الناس اللي عندهم تجاعيد، الناس اللي عندهم les taches، وفيها حتى la vitamine C كت éclaircir لنا la peau. بالنسبة لهذه مزيانه الناس اللي عندهم الكلف، عندهم les taches، الناس اللي عندهم التجاعيد، كتستعمل من الليل. وفيها واحد الرويحه طبيعيه، الريحة ديال بحال اللبان الذكر. المهم اما طبيعيه. بالنسبة لهذا السيروم، هذا anti-cernes، هذا anti-cernes، anti-rides، anti-poches. هذا à base ديال الكافيين وفيه الزيت ديال التين الشوكي ديال الهنديه. مزيان les rides ديال الضحكه، مزيانين الهالات السوداء، وحتى الناس اللي عندهم الانتفاخات، وحتى راه كيعطي واحد البروديه، تيريح العين. apaiser. وحتى كاينه البنات la gamme capillaire، حتى هي اللي معروفة عندهم وزوينه بزاف، وباديه من التشقيقه حتى السيروم، كاع les étapes كاينين عندهم. كاينه اول حاجة هاد l'huile capillaire، هادي à base ديال الزيت ديال ال romarin. بالنسبة لهادي راه فيها 12 زيت، وفيها العشوب، فيها les huiles essentielles، فيها الحبة السوداء، اركان، اللوز، الخروع، فيها شحال من زيت. هادي كدار ساعتين قبل الدوش وواحد petit massage باش يتحلل المسام وتستافد منها. قولي لي الفروه ديال واش الراس. الا الناس اللي دايرين بروتين؟ اه، حيت هذا sans sulfate، sans parabène. كل la gamme كلها؟ la gamme كلها. Donc انا درت بروتين ماشي يصلح. مشكل، يصلح ليا. كاين هذا shampoing sans sulfate، sans parabène، sans silicone. بالنسبة لهذا تا هو à base اليازير. شنو ريحته؟ الله، ريحه طبيعيه، الريحة ديال اليازير. ريحة فيها ديال العشوب. بالنسبة لهذا راه كينظف لينا الفروه، كيحبس لنا التساقط وحتى كيطول الشعر. وكاين هذا ال démêlant، هذا راه مغذي، كيغذي لينا الفروه، كيغذي لنا la longueur، الزغبه ديال الشعر. هذا فيه huile d'avocat، فيه huile carotte، وفيه huile d'argan، وفيه l'huile de romarin. تبارك الله. وهذا فيه ريحه زوينه، كيحيد لنا الريحة ديال ديال العشوب. ديال العشوب. الله، ريحته خطيرة يا البنات هذا. ريحته واعرة تبارك الله. وكاين عندنا المقطر. بالنسبة لهذا المقطر هذا كيتستخدم على الفروه نقية والمسام محلولين، كيدرج صافي، هذا ما كيتغسلش. هذا مقطر فيه نفس اللي كاين في الزيت، غير هادو معصورين زيت وهادو مقطرين ماء. وكاين هذا السيروم هذا à base ديال زيت ارغان وفيه زيت الجزر وزيت الخروع. هذا راه كيحمي لينا من الحرارة ديال ال plaque، ديال السوشوار، ديال الشمس. En même temps ما كيخليش الزغبه مزيته، كينعس الزغبه وما كيخليهاش هذا الا مزيتة. كان الناس دابا اللي كتعوم في la piscine. حتى الحراره، la piscine. كيحمي باش ما لينا يخليش ديك الزغبة. التشويكه هكا ديال الشعر. وخلاص راه كاينين زيوت هكا مقطره، كاين زيت اللوز الحلو، كاين ديال الكوك، كوك. ديال الخيزو، جزر، زيت l'avocat وديال الحبة السوداء. بالنسبة للناس اللي كيتهرسوا لهم الضفيرات ديالهم. حتى الناس اللي عندهم شامبينيون. هذا راه فيه à base ديال شجرة الشاي، كتقوي لينا وكتعقم لينا الضفار، الناس اللي عندهم des infections في الضفار. وكاين ال blush هذا à base ديال gel aloe vera، وفيه العكر الفاسي وفيه ال SPF، الحماية من الشمس. كاين عندنا هاد la gamme جديدة هادي. هادي جديده. La gamme intime. مرة غادي فيها crème intime وفيها gel gel intime. بالنسبة لهادي، هادي راه à base ديال مقطر ديال البابونج، كتكالمي لينا الناس اللي عندهم الحكه، à base الشيح و à base الخزامه، فيهم مقطر الشيح والخزامه. ما شاء الله. وال camomille راه كيهدن، hydratant، éclaircissant، وحتى الناس اللي عندهم الحكة مزيان ليهم. مزيان. وهاد la crème كدار après ما كتعملي؟ Après ما كتغسلي وتنشفي كديري la crème كتهيدراتي. هاد la crème مزيانه حتى الناس اللي عندهم الطياب، les bébés حتى هما ممكن يستعملوها. وكاين هذا My Lashes، هذا à base ديال زيت الخروع وفيه la vitamine E وفيه الزيت ديال الجزر، مزيان للشفار والحجبان، كيطولهم وكيكثرهم. ما شاء الله. وخلاص كاينين حتى les parfums بانوا لي هنايا. Parfum sans alcool، كاين هذا à base ديال fleur هادو d'oranger. Des Brume corporelle، كيداروا في le corps والشعر. وكاين العود وكاين Evidence. اي Evidence ديال Yves Rocher. وكاين مقطر الماء هذا طبيعي، كيتستعمل في العينين، كيترش في العينين، cosmétique للوجه، وحتى كيتشرب الناس اللي كيبغيو يديروا بحال détox. Donc طبيعي. كاين هذا المرطب ديال العكر الفاسي، هذا زوين حتى هوايا، هذا راه تيخلي لكم واحد الحموريه زوينة في اليدات ديالكم. خاوي، الناس كيجيو كيجربوه، كيخلي لكم واحد الحموريه زوينة في الداخل ديال اليد، ماشي كيصبغ لكم داك الحموريه الخايبه، لا. غير داخل. غير داخل. الا درتو، سواء درتو ليديداتكم او لا حتى الرجيلات، كيخلي القدام فيهم واحد البلوي زوين. كاينين les gommages حتى همايا، كاين ال gommage ديال العكر الفاسي هادو بجوج. وكاين ال gommage ديال النيله. À base ديال ال beurre de karité وال beurre de mangue وال beurre de coco. هادو كيداروا الوجه؟ الوجه. و le و le corps. corps. بجوج. وكاينه التبريمه. التبريمه. والتكميدة. التبريمه والتكميده خلاتها سميره. عرفتي هادي واعرة يا البنات، راه بقيت كنديرها فيها ديما. الزيوت، دائما كترخي، كنديرها. كتخرج. وخباركم راه فوق ما كنمشي للحمام، اي سيده حكات لي كتسولني عليها، قالت لي حتى أنا، عجيبه. والله حتى انا. كتقولي عجيبة عندك التبريمه، زوينة زوينه، واعرة بزاف. وحتى الكحول الايتميد راه عندهم ما شاء الله. هذا عندهم. بعدا من الزيتون وبعدا التمر. وفيه حتى القرنفل كانت قالت لي فيه ماما. حتى حليبه القرنفل. كاين هذا baume hydratant réparateur. بالنسبة لهذا الناس اللي عندهم القديمه، الحساسيه، كيدار اليدين والرجلين ولا شي تحسس. تا هو à base ديال زيت اساس ديال الشيح وفيه الخزامه وفيه اليازير وفيه شجرة الشاي، وعاد فيه زبدة الشيح حتى هي راه معالجه، وفيه شمع النحل. تبارك الله. كاين البنات حتى هذا الكيس هذا. هذا بالنسبة للناس اللي عندهم la peau sensible، ما كيقدروش على الحروشيه، ما حرش، و même temps راه كي الثوب ديالو تيتجمع ملي كديريه في الماء كيخرج الوسخ، واخا رطب راه كيخرج الوسخ. مزيان. وعندهم حتى هذا المرطب هذا ديال الشفاه حتى تا هو. هو à base ديال الزبد، فيه زبدة الشيا وزبده ال mangue وزبده الكوك. اييه. كاينه la gamme حتى هي ديال تشينشو كي حتى هي. الناس اللي عندهم les rides، كاينه la gamme ديال لوبان الذكر، الناس اللي عندهم les taches. وكاينه la gamme ديال الرقسوس، الناس تاع اللي عندهم les taches. وكي éclaircir لينا la اييه، ما شاء الله. المهم تبارك الله راه عندهم واحد التنوع كبير في les produits، وما شاء الله راه دائما تيشاركوا معكم في معارض في مجموعة من المدن. حاليا راه كاينين في مراكش وقريبا ان شاء الله في اكادير ان شاء الله بحول الله. وغنكونوا حتى في مكناس ان شاء الله. ان شاء الله. بالنسبة les produits alimentaires اللي معروفة بهم زهرات البحر هما هاد املو كيدز اللي فيه بزاف ديال les arômes. كاين املو بعدا ديال اللوز اللي باللوز، اللوز والعسل الحر والاملو وزيت اركان. زيت اركان. وكاين املو كيدز ديال الوليدات، كاين هذا ديال هذاك ديال الناطا. النكهة ديال الناطا، وهذا ديال الشوكولا، وهذا ديال كراميل، وهذا ديال الكوك. هذا رائع هذا. عرفتي هاد املو هذا بهاد النكهات هادو تيشجعوا الوليدات انهم ياكلوا املو. كديري لهم هكا des tartines، سواء مع ال pancakes اولا مع les crêpes اولا في غير المسمن في الحرشه. المسمن، الحرشه. عرفتي كيجي واعر وكيشجع الوليدات انهم ياكلوا املو، خصوصا انه مصايب كاوكاو، وكتعرفوا الفوائد ديال الكاوكاو للوليدات الصغار وحتى للكبار. والحاجة اللي مميزة عند زهره البهار هما كيفكروا في فطور صحي، دائما الشعار ديالهم هو فطور صحي. داكشي علاش تيديروا لكم هاد الحسوه هادي اللي تجي هكا غنية بالحبوب، الشوفان، فيها الذره، فيها الروز، الشيشة. ايه. وفيها حتى العشوب. العشوب ها هما راه دايرينهم لكم هكا في sachet معزولين، غير كتديروا غير شوية ديال الزيتون مليحة وصافي، وها هي الحسوه ديالكم، تقدروا انكم تعشوا بها اولا تفطروا بها، راه شي حاجة اللي زوينة صحيه. وعندهم حتى السمن البلدي حتى هو راه عندهم كاين، شي حاجة اللي زوينة بزاف. المهم لا. هذا السمن البلدي جبناه من فاس، كان عندنا واحد المعرض تما، من تما ملي جبناه. كان عندكم حتى الخليع وقيله ساله. ساله الخليع. ساله. وهادو هما les produits ديال زهرة البهار، سواء ال alimentaire اولا ال cosmétique، راه كلهم حاصلين على شواهد اللي معترف بها في المغرب، بحال l'ONSSA، فودكس، بحال ايمانوغ، l'ISO ولا DNP. ما شاء الله راه les produits ما عندكم مناش تخافوا البنات. حتى بالنسبة للناس اللي باغيين يبداو بمشاريع ديالهم، باغيين يديروا حتى هما des gammes cosmétiques ديالهم وحايرين ما عارفينش laboratoire فين غيقادوا هادشي، اوماد cosmétique كتعاونكم من الصفر، من اصغر حاجة حتى لاكبر حاجه، من ال produit، من l'emballage، من اي حاجة كتعاونكم وكتقاد لكم ال produit بالسميه ديالكم. هذه شي حاجة اللي زوينة بزاف. فاللي كتفكر انها دير المشروع ديالها ولو بسيط واخا تبدا غير produit واحد، راه اوماد cosmétique غتكلف لكم كلشي. وما تشوفوش البنات هادشي وتقولوا راه الثمن غالي، فعلا الجودة كاينه وال qualité كاينه، الناس خادمين على les produits ديالهم، ولكن راه prix raisonnable، الثمن في المتناول الجميع، اي وحده تقدر انها تقدى من عندهم. راه ما شاء الله المحل راه كاين في صحراء مول، الطابق الثالث، رقم المحل E07. اجيو مرحبا بكم، غتلقاو البنت هنا غتشرح لكم كاع les produits، وغادي قبل ما تاخذوهم غادي تجربوهم. وخلاص راه تبعوني في les stories، راه دائما غن partager معكم les produits، وانا متاكدة غادي يعجبوكم كما كتثقوا فيا وكيعجبني الحاجة، راه دائما كنقولها لكم، ما كن partager معكم الحاجة الا وكتكون عجباني وكنكون مقتنعة بها. البنات بالنسبة localisation ديال المحل، كتطلعوا troisième étage، ها نتوما كتجيو حتى l'ascenseur، كدوروا وكتمشيو، ها نتوما غيبان لكم هنايا هاد اللافته فيها طابق 3، كدوروا على يديكم اليسرى وكتمشيو مع هاد الطواله، من بعد كدوروا عاوتاني على يديكم اليسرى، كدوروا على يديكم اليسرى غتلقاو هنايا هاد المحل الاول اللي في الشوكه. المحل الثاني ها هو المحل البنات، باين وواضح، ما عندكم فين تجلاو. رقم المحل E07، troisième étage. هنا غتلقاو les produits cosmétiques ديال اوماد cosmétique و les produits alimentaires ديال تعاونية زهره البهار، ومرحبا بكم. مشتريات يا اختي من عند اوماد cosmétique، مشيت تقديت داكشي اللي خاصني انا، وهاد la gamme قصة عشق لا تنتهي صراحه. واخا حبست الخدمة معاهم، ما كنتش كنخدم، ما كنتش كن partager معاكم، ولكن البنات راه كنت دائما كنستعمل les produits ديالها، خصوصا les crèmes solaires والتبريمه، هادو راه دائما كنت كناخذهم. المهم غادي نوريكم شنو خديت. انا فرحانه، راه مشيت لإنزكان خصيصا، مشيت لصحراء مول، المحل اللي كاين عندهم في إنزكان في صحراء مول، خصيصا باش ناخذ les produits ديالهم. وبنات خارج اكادير تبارك الله راه la gamme خدات واحد الشهرة كبيرة ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تكون الاضاءة واضحة ويكون التصوير واضح. جيت هنا لل couloir، غنبدا لكم ب la gamme cosmétique اللي غنية عن التعريف، اللي زوينة بزاف واللي انا مجرباها ومعاوده، شي حاجة اللي واعره. فيها البنات فيها la crème او le gel nettoyant، هذا راه زوين، هذا راه كي démaquiller en même temps كينقي البشرة كيبيضها وكي traiter l'acné، كينظف بعمق وكيحيد حتى les points noirs، حيت فيه l'acide citrique، فيه l'huile d'amande، فيه ال aloe vera. هذا البنات كنغسل به مرة واحدة بالليل فاش كنبغي نعس، حيت الا فاش كنغسل به من النهار وبالليل كينشف ليا وجهي. هذا كنغسل به غير في الليل فاش كنبغي نعس. كاينه la crème de nuit، حتى هي راه زوينه، حتى هي كتبيض. هذه راه جميع انواع البشره. كاينه la crème de jour، ها هي البنات، اللي فيها la SPF 30. هذا كنديرو فاش كنكون جالسة في الدار، ما كنخرجش، غير ديك الحرارة ديال الفران اولا سميتو كنديرو. عندهم هي la crème solaire. وان شاء الله فاش غنبدا ن appliquer هاد les produits، دائما غنبدا ن partager هم معكم. فوق ما ندير شي produit من هاد les produits غن partager هم معكم. بالنسبة لهاد la crème solaire البنات، هذا راه 50 SPF، وهذا الوحيد، وكنأكد لكم الوحيد اللي ما طيحش لي حجباني. راه déjà كنت عاودت لكم على المشكل اللي كان عندي مع les écrans، انهم تيطيحوا لي حجباني، كيديروا لي واحد l'allergie في الوجه ديالي، كتشدي حكه وكيبداو يطيحوا لي حجباني. une fois كنحبسهم كيوليو، هانتوما راه الداري دابا راه ما مطراسياهم، ما دايرين لهم حتى شي حاجه. كنت صبغتهم في العيد الكبير، راه الصباغه مشات طارت. دابا راه هادو حجباني الحمد لله ولله. هذاك السيروم لقيتو سالا في المحل، ان شاء الله فاش نعاود نرجع ناخذو، ولكن تا هو زوين، هو اللي كيخلي لكم، تيحيد لكم هاد التجاعيد التعبيريه اللي كتكون تحت من العين، كيحيد لكم les poches. ودابا غندوزو la gamme capillaire. la gamme capillaire مخصصة للناس اللي عندهم la chute، اللي عندهم التساقط، ويقدروا الناس اللي دايرين البروتين يقدروا يستعملوها، ما يخافوا منها حتى شي حاجه، حيت sans parabène و sans sulfate. حاجة هو هذا الشامبو هذا، حتى هو راه anti-chute، à la base de romarin، اليازير. راكم عارفين اليازير والفوائد ديالو على الشعر. وكاين l'après-shampoing هاد démêlant هذا اللي كيدار حتى هو les longueurs، ها هو البنات، هذا حتى هو ضد تساقط الشعر. هذا حتى هو كيدار كل نهار، المقطر ديال اليازير كيساعد على النمو ديال الشعر وكيحبس من التساقط. هذا سميتو هذا، هذه التشقيقه، هذا التشقيقه، هذه مجموعة من الزيوت اللي كتحبس لكم التساقط، كيدار قبل الدوش. هو السيروم اللي غادي ينفعكم ان شاء الله البنيتات ديالكم. بالنسبة للناس اللي كيمشيو la piscine، كيعوموا في البحر، بحال هذا راه protecteur للزغبه، تيحميها وتيفك التشابك ديال الشعر، كيعطي نعومة ولمعان ديال الشعر، حيت غني بزيت الاركان وزيت الجزر وزيت الخروع وزيت الاركان. خديت البنات هاد الكيس هذا بالنسبة للناس اللي عندهم peau sensible، هذا غيليق لكم هاد الكيس هذا. وخديت هاد la crème هادي ديال اليدين اللي كتحمقني صراحه، زوينة بزاف البنات، هادي زوينة بزاف. هادي راه بالعكر الفاسي، كدار اليدين وكدار حتى الرجلين، كتخليكم واحد الحموريه هكا في الكفوف ديالكم وحتى في القدام ديالكم، زوينة بزاف بزاف. الحماق عليها البنات هي هاد ال blush هذا ديال اومات cosmétique اللي زوين بزاف بزاف، كيعطيكم واحد الزنيقه اللي طبيعيه، en même temps فيه SPF اللي كيحمي لكم البشرة ديالكم من التصبغات، سواء الفم او لا الخدود. اللي انا كنحماق عليها، وفوق ما كنمشي للحمام كلشي كيسولني كيقول لي منين جبتي هاد التبريمه، ديال من هاد التبريمه. وحق الله العظيم البنات كيحماقوا عليها هادوك السيدات اللي كيحكوا ليا في الحمام. هي هادي، هاد التبريمه هادي خذوها وردوا عليا الخبار. هذه واعرة واعرة واعره، كتحيد لكم الوسخ ديال سنوات من البشرة ديالكم، وكتخلي لكم اللحيمه ديالكم رطيطبه، وواحد الرويحه فيها غزاله فاش كديروها مع الصابون البلدي. اللي خديت واللي اول مرة غادي نجربها معاكم هي هاد la gamme هادي، هاد le gel intime هانتوما مع la crème intime. هادي راه كدار كتغسلي بهاد la mousse هادي، و même temps من بعدها كديري هاد la crème هادي. هادي تقدري ديريها حتى الوليدات اللي كيطيبوا بسبب les couches. هادي راه كتحيد لك، هاد le gel intime كيحيد لكم الريحة الكريهه، كي calmer les irritations اللي تيكونوا في la zone، وزوين هاد. يلا غادي نجربو معاكم شي حاجة اللي douce على البشره، وغادي نجربها معكم. صراحة اول مرة غادي ناخذ هاد la gamme هادي، حيت يلاه خرج ال brume هذا corporel ديال الرويحه ديال Evidence ديال La Roche-Posay. كتحمقني انا Evidence، داكشي علاش غير شفتها خديتها. هذا راه baume corporel. هما المشتريات ديالي من اوماد cosmétique، نتمنى ان شاء الله يعجبوكم. واي سؤال بغيتو تسولوني عليه ما ترددوش تخليو ليا هكا السؤال، تساؤلاتكم على la gamme، سواء من ناحية ال prix او من ناحية l'application او من ناحية ال qualité، الجوده. انا ما نعاودش نهضر لكم عليها حيت انا مجرباها. La gamme cosmétique واعره، l'écran شي حاجة خطيره، انا هي اللي كندير دائما. نهار بدلتها نهار طاحوا ليا حجباني عاوتاني. صافي، هادشي اللي كاين بنات. اي حاجة بغيتو تسولوا عليها غنخلي لكم numéro التليفون الا كنتو باغيين تكومونديو، عندهم خدمة الارسال فيما كنتو، كتصيفط لكم la commande ديالكم حتى باب الدار. وصافي، هذا ما كان. يلا بسلامه.